اجي باغي دير اعلان، محتاج شراء او بيع سيارة، عقار، اجهزة الكترونية او حتى الملابس والاثاث، ولا بغيتي تسوق للخدمة ديالك، مع بابا فيف يمكن لك دابا تصفح الاف الاعلانات بسهولة والوصول الى افضل العروض والفرص القريبة منك. سواء كنتي بائع او مشتري، غادي تلقى في موقع babavif.com كاع اللي غتحتاج بكل سهولة وامان. كري ال compte ديالك دابا وبدا في اضافه اعلاناتك او تصفح العروض المتاحة. بابا فيف ديما في خدمتك. ايوا شنو كتسنى؟ زور دابا babavif.com واكتشف عالم من الفرص والاعلانات المميزة. مع بابا فيف غير ب clic الاعلانات يكونوا بين يديك. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، مرحبا بكم، الف مرحبا. الدراري اللي باغيين يتقداو من عندنا السلعة ديال التيشيرت وال short l'ensemble في ال sac هذا بثمن زوين وبثمن ديال الجملة. الثمن الاخر اللي دايرين ليه راه بالشورت وكاين اللي بالسروال، الثمن غير 80 درهم. كيف ما كتشوفوا هادو راه تباعوا لواحد ال client وغادي يعاود فيهم البيع. المهم هادو راه 80 درهم هو الثمن الاخر ليهم. حنا غادي نوريكم في التصاور كيفاش دايرين ال taille ديالهم، كيفاش داير الشكل ديالهم. هادو راه تباعوا، باقا quantité كبيرة دخلناها. هادو كاملين تباعوا، دوزنا ليهم 80 درهم البياسه من السلعة اللي عندنا. كاين عندنا هادو، كاين عاوتاني les زيات غادي ياخذوا من عندنا، خليتهم ليه غير ب4 ديال الدراهم، هو راه غادي يبيعهم ديك 10 دراهم. المهم هادو راه كيديروا 80 درهم في ال détail، يعني ثمن 80 درهم راه ثمن زوين وزوين بزاف. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا ومرحبا بكم. شوفوا غادي بالسلعه، شحال من كار ورايا غادي السلعة نديو الكار تيموليلت. ها هي الكوليه ديالك راه مشات، صافي صافي، ها هي تيموليلت صافي، ناضي كامل. سير اللهم يسر، الله يسر الجميع. شكرا. عندي كلشي مكتوب كلشي راه ولا خلص مشي انا واقع. هو انا ما عندي والو هنا والو، ردي اللي بغيتي، ما مسخر انا راه ما عندي والو هنا باش نرجعك ولا نرجع، ما عندي والو انا. دابا شنو بغيتي ندير؟ مسخر انا، ها هو غيخلصك في كلشي لك صافي. سير ناضي، سير الخدمة معاه. قال لي خلص لي قهوة، غيضرب قهوة هنا، يضرب قهوة لهيه، انا قهوة مخلصهاش مسخر فافور. اللهم يسر. الدراري بنادم شكون كيخسروا في التجارة؟ كيخسروا بزاف ديال العوامل. من بين العوامل ديال اللي كتخليك تخسر في التجارة ديالك هو التوصيل. ملي كتبغي تصيفط السلعة كتلقى راسك غادي تصيفطها بواحد الثمن اللي هو غالي بزاف. مثلا دابا كاين اللي كيصيفط مع شركة التوصيل كيحسبوا ليه ديك 40 درهم 35 45، كيلقى راسو خصو، كيلقى راسو السلعة ما وصلاتش، تعطال retour. ودابا حنا كنصيفطوا السلعة مخلصة، تخيلوا معايا السلعة كنصيفطوها مخلصة، client كيخلص كيقول لك صيفط لي سلعتي مزيان، كيخلص كتصيفط ليه السلعة ديالو كتبغي تصيفطها ليه، كيقول لك هذاك اللي كتبغي تحط ليه كيبدا يستفزفك، كيقول لك عطيني القهوة ديالي، حيت هو هزها غيحطها لك في هزها غير بيديه ويحطها لك في الكار اللي ماشي ديالو، كيقول لك عطيني قهوتي، وملي غيوصل تما غيتخلص في livraison ديالو. يعني ردوا البال، ردوا البال. كاين شي واحد كيقول في الاخر كيحبس التجارة ديالو بسبب هاد التخربيق هذا، فهمتوا؟ يعني ردوا البال، راه كاين شي مساخط راه ما نعاودش لكم. عاد باش كاين وحدين راه كياخذوا السلعة وكيشفروا منها، راه كاينين هاد النوع هذا، كيهز منها بياسات جوج بياسات وكيخليك انت محاشم مع ال client، راه شي مشاكل، راه الله يستر وصافي.